هل نقدر نحقن البوتوكس للسيدة الحامل أو المرضع؟ ده سؤال وردني، حبيت يعني أجب عليه في فيديو إن شاء الله ينفعكم. نشوفكم بعد الفاصل إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم، قناة دكتور أسامة أبو الخير، أخصائي أمراض المخ والأعصاب. وسألنا سؤال قبل الفاصل سيدة كانت متابعة معايا وكانت تعاني من صداع نصفي مزمن. خدت العلاج لفترة زي ما بندي ونمشي والبروتوكول بيقول، ما كانش استجابتها كويسة. بدأت تمشي على حقن البوتوكس، بنحقنه من 4 شهور ل6 شهور، ولكنها حملت وولدت، ودلوقتي هي مرضع. وجت تسأل هل ينفع اخد البوتوكس تاني؟ الإجابة طبعا لا. طالما هي في لسه بترضع ما نقدرش نحقن البوتوكس. بعد ما توقف رضاعة ان شاء الله ممكن نحقنها. للي ما شافش الفيديوهات بتاعة البوتوكس وفايدته في الصداع النصفي المزمن يرجع لها تاني، واللي مش مشترك معانا في القناة يشترك ويفعل زر الجرس. ونشوفكم على خير، ومنتظر تعليقاتكم وأسئلتكم، وبكون سعيد جدا إني بجيب على أسئلتكم.